Bonjour. Alors, اليوم غادي نوجدوا les gaufres liégeois, une recette que j'adore. Alors, غادي نحتاجوا 400 غرام ديال لا فارين، 160 غرام ديال لو sucre granulé ولا لو sucre perlé ديال لو sucre اللي كنديروا في لي غوفر. غادي نحتاجوا 200 غرام ديال الحليب، 160 غرام ديال الزبده مقطعه طريفات، زبده بارده، 3 د البيضات، واحد القريصه ديال الملحه. لا غوسيت فيها لو روم، انا عوضت اون كويير سوب يعني معلقه كبيره عوضتها بما زهر. دونك هنايا عندنا ساشي ديال سكر فاني يعني سكر فاني، وهنا عندي 20 غرام ديال الخميره، لا لوفر بولونجير ديزيدراتي يعني خميره اون بودر. دونك غادي نبداو. اول حاجه غادي نخلطوا الزبده مع الحليب مع الخميره، وغادي ندوبو هادشي في باماري ولا في الميكرووند، سينو نديرو هادشي في كاسرونه ندوبوه سور فو. الوغ هنايا في لو بول غادي نزيدو لا فارين طحين، وغادي نزيدو واحد الخبيصه ديال الملحه، وغادي نزيدو ما زهر، وغادي نزيدو 3 ديال صفار د البيض، نزيدو هذاك الساشي ديال سكر فانيي. هنا غادي نخلطو وغادي نزيدو داك لو ميلونج ديال الزبده والحليب والخميره. غادي نضربو هاد لي بلون دوف، هاد بياض البيض. الوغ العجينه كتكون عندنا بحال هكا ليس، عندنا لي بلون دوف وكنخلطوهم مع العجينه ديليكاتمون غير من الفوق لتحت. دونك هنا العجينه كتجي بحال هكا، كنغطيو عليها بواحد الطورشون، شي منديل فازك شويه اوميد، كنخليوها ترتاح واحد الساعه د المكانه. دونك العجينه ابري 1 اور هيا الا تريبلي دو فوليوم يعني تكونفلات مزيان. دابا غادي نديكازيو هاد لاباط، وغادي نزيدو داك السكر شويه بشويه وكنخلطو. هي غادي تفش. دونك العجينه باش بعد ما زدنا ليها داك لو سكر كتجي بحال هكا، ومن بعد نديروهم كويرات، نحاولوا نديروهم مقادين شويه، نديروهم مقادين باش كومسا لي غوفر يجيونا قد قد. غنعبروهم في الميزان. الوغ كنحاولوا نديروا لي بول في قياس واحد باش كيجيونا قد قد. دونك كيجيو بحال هكا.